واش الاخوان كي دايرين؟ بخير، نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جالس مع ليا ما بيا في الدار وكاين الموت ديال الحراره، قلت علاش ما نعيطش على الدراري صحابي ونمشيو نجيبوا شي بلاصة نديروا شي طاجين تما مغربي تقليدي ونتفكروا الذكريات ديال المغرب كما كنا في المغرب كنديروا طواجن في الخلا وطواجن في الويدان. والمهم جينا لواحد البلاصة هنايا نديروا واحد الطاجين، يلا خليكم معنا. كما كتشوفوا هادو هما المقادير ديالنا، هادشي هو اللي غادي نحتاجو في الطاجين. جبنا الطاجين هذا ديال الطين، الدجاج عاوتاني الفخاد ديال الدجاج، من بعد غنديرو شي اتاي عاوتاني يا سلام، البوطه. المهم غنستعملوها هادي، ما نقدروش نشعلوا العافية هنا بالعواد حيتاش فهمتيني داكشي ممنوع هنايا، تشعل العافية يجيو هنايا فهمتي يجيو المخزن يحمقونا في راسنا. المهم هادشي اللي غادي نحتاجو. دابا غادي ندوزو لل préparation. كتخيلوا معايا جينا نديرو الطاجين، ما جبناش لا معلقه لا موس، نسيناهم والله العظيم. عرفتي لا مشكل دابا طحنا فيه. دابا جينا لهاد البلاصة هادي ما كايناش الناس بزاف هنايا، كايناش الناس بزاف هنايا، كاينه غير حنايا وشي ناس اخرين. دابا غادي نسولهم واش عندهم شي موس ولا شي معلقه، ما نظنش يكون عندهم والله العظيم. المهم وقيلا من بعد غنمشيو ندورو في هاد ال village هذا، ندقوا على الديور تمايا نشوفوا واش عندهم الموس ولا يعطيونا شي موس. بقى شي مرة تقول عطيني الموس تخاف نويها في شكال، صحاب راه غادي نديرو به شي حاجة شكال. Problème هذا طحنا فيه هنا، زي ال matériel كامل عندنا، الخضرة وداك الشيء والطاجين، ولكن الموس والمعلقه ما كايناش باش نقشروا داك الشيء، الله اعلم والو ما كايناش. الدري صاحبي مشى يسول واحد المراة ما نعرف واش غيكون عنده، لا ما نعرف، لا ما نعرف. عندنا الزهر لقينا واحد المراة هنايا عندها عطاتنا الموس وعطاتنا المعلقة، كنا نبقاو هنايا ما عرفنا غنقشرو ديك الشيء، غنحكو في الحجر واقيلا ولا. المهم ندوزو لل préparation. الطاجين ديالنا، البوطه ديالنا، جبنا عاوتاني الفخاد ديال الدجاج، شعلو البوطه هذا. انا يا سيدي عاوتاني العافية. شوف لا ما تبقاش تحمق راسك مع العواد، هادي رخيصة تشريها من عند شي بازار هنا تشينو اسبانيا وتقضي بها الاغراض ديالك. واخا هي عندها هاد ال partie هادي الفوقانيه شوية فهمتيني ماشي عريضة بزاف، يعني خصك تكون مع attention. دابا الا درتي شي حاجة فوق منها قدر يطيح لك الطاجين ولا تبغي تحرك عاوتاني فهمتيني، خصك ضروري. ها حنا لقينا مشكلة مع البوطه حيتاش هذاك البلاستيك اللي كاينه ما بين القصديره والقرعه ديال الغاز بدا كيذوب، وال circuit ديال الداخل اللي كيدوز الغاز تاثر وما بقاش كيطلق الغاز مزيان. دراري المشكل ديال الموس والمعلقه صافي حليناه، عطاتنا هاد الموس ديال الزبدة ما نعرفوش هي. المهم هاد المعلقة هادي صغيرة، المهم غنديبانيو بهاد الشيء هذا، ما عندنا ما نديرو حيتاش ما جبناش داك الشيء، نديبانيو بهاد الشيء هذا. غنشرو ال potatoes ديالنا، ما التقطاع هذا. شي حاجة ديال العافية باش ما طيب داكشي على خاطرو. شي حاجة الزيت. الدراري صحابي قالوا لي الدجاج كيجي هو الاول، انا قلت البصله، قلت نديروا البصله هي الاولى باش ما يتحرقش داك الشيء فهمتيني، باش الدجاج ما يتحرقش. هما قال لك يديروا الدجاج. باش يتقلى. انا قلت الدجاج كيلصق. المهم نمشيو صافي، ما عندنا ما نديرو. نخليو الزيت يسخون ياك، ولا نحطوه دابا؟ اش كتقولوا الدراري نتوما؟ شنو كيفاش كديروا تعدلوا الطواجن؟ صحاب الخبرة كيفاش، اللي محترفين في الطواجن، واش كديروا البصله ولا كديروا اللحم ولا الدجاج ولا اللي كان عندكم كديروه هو الاول؟ المهم الزيت مازال ما سخنش، ولكن غنخليه يسخن دابا، ومن بعد عاوتاني غنحطو غنقردو الخضرة ديالنا ونحطوها من الفوق. هادشي شوفوا كيجي، يا سلام. وردة، الله لا وردة. وردة والله لا برد، والله العظيم لا برد. المهم الاخوان، هكا هذا هو ال résultat ديالنا، ال résultat ال final للطاجين كيفاش طلع. الصراحة شمخت بالشتا هنايا، الشتا طاحت، تبدل الجو بالزربه بالزربه، طاحت الشتا والرعاد. ومهم نضربوا هادشي هذا ونمشيو بحالنا. يلا بصحتنا وبصحتكم، ونشوفوا ان شاء الله فيديو اخر، وبسلامه عليكم، تهلاو لي فراسكم.